سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي. اليوم جيتكم بوصفة طبيعية للسعال. هاد الوصفة نقدروا نحضروها للكبار كما نقدروا نحضروها للدراري صغار. هو شراب باللفت كما راكم تشوفوا. راني غسلت الحبة لفت ديالي وتقبتها. كي تغسلوها ما تقيسوهاش بالماء من الداخل لان الفايدة ديالها قاع راهو تما. حطوها داخل الكاس ونحطو بداخلها سكر بني ولا سكر عادي ابيض كما راكم تشوفوا. فوالا ونغطوها. حاليا الناس قاع راهي تمرض مع التغيرات الجوية، خاصة دراري صغار. سورتو هما احنا مدابينا نحضروا لهم هاد الوصفات الطبيعية 100%. هاد الوصفة فعالة ومجربة. بيرسونيلمون جربتها. نغسلو على هاد لو سيرو مزعسل بعد ما خليناها 45 دقيقة. ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تفيدكم. البنات اللي راهم مرض نقول لهم ربي يجيب لكم الشفاء ان شاء الله. ومع نقول لكم دوكا الى الوصفه القادمه ان شاء الله. سلام.